السلام عليكم خوتي خواتاتي المغربيات اللبؤات، ربي يحفظكم وعواشركم مبروكه والابواب رمضان، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة والهنا بطوال عمركم ان شاء الله، وكل لحظة وكل دقيقة وكل ثانية وكل نهار دوزوا بالخير والسلام، ويدوزوا عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله بطوال عمركم لوليداتكم، والله يدوزوا على سيدنا الملك محمد السادس هذا رمضان بالخير والخمير والتيسير ان شاء الله. اللي شفنا التصويره ديالو نهار الجمعة غادي يصلي في الجامع، تبارك الله والرحمن تشاف، الله يطول في عمره. وراه جميع المغاربة 40,000 مليون مغربي ومغربيه، صغيرا وكبيرا، رجال ونساء واطفال، يدعوا مع سيدنا بطوال عمره ان شاء الله وبالشفاء العاجل. اللي خادم لنا البلاد وكيبغي بلاد وكيبغي شعبه، والاب الروحي ديال ابناء المملكة المغربية، وكيفتخر بالجاليه اللي في اوروبا، اللبؤه المغربية اللي رافعه راسها وهازه الراية ديال المغرب، الحمد لله، وكيفتخر بها سيدنا، والله يطول في عمره والله يخلي لنا تا المغاربة الاحرار والاسرة العلوية والسلطات الامنية. خوتي العزاز، كشوا الفيديوهات، كل نهار نجيب لكم الجديد ان شاء الله. مدينة العيون الصحراء المغربية ضد الخونة وضد الاعداء اللي كيمروا المغالطات على اقاليم الجنوبية، ولا الخونة اللي شاريهم النظام الجزائري كتسعى بالملف ديالهم وتشد الدعم من طرف البوليزاريو والجزائر وتمرر المغالطات تصيفط الذباب الالكترونيك. حنا كنعطيوكم الصوت والصورة خوتي المغربيات والمغاربة الاحرار، وما كنبغيو منكم والو، كنبغيو منكم غير الدعم في هاد الكونطات ديال التيك توك ولا كنحاربوا الخونة وكنتعرضوا للاعتداءات والاستفزازات من طرف الخونة. العدو الداخلي في المملكة المغربية راكم عارفينها، العدو راه عندنا العديان خارج الوطن وداخل الوطن، ضد المغاربة وضد الملك وضد الخطابات ديال الملك، وحنا كنحاربوهم وكنهاجموهم وكنتصداو لهم هاد الخونة هادو. واحد انسان مواطن مغربي حميد اللي عايش في الجنوب، اللي اثر على جميع الخونة اللي دايرين بينا، وكشفناهم وعرفناهم وعرفنا شكون معنا وشكون ضدنا، وتنبين لكم الصوت والصورة الحمد لله. الابناء ديالكم اللي يشوفوا اقاليم الجنوبية الصحراء المغربية تبارك الله، التنمية البشرية، استثمارات المشاريع اللي دارتها فرنسا مع المغرب، في الصفقات اللي تبارك الله اللي تطرحت هذا الملف ديال اتفاقية ما بين فرنسا والمغرب، الملك محمد السادس استقبال ماكرو في المغرب اللي دار الضجة والاعلام خرج مسكين قلبه بغى يسكت، وبينا لكم اي لحظة واي مشروع في الجنوب تبارك الله والرحمن. المشاريع بزاف في عده ازقاء وعده شوارع وعده في المدن المملكة المغربية. العيون اللي وليداتكم غادي يشوفوا الصحراء المغربية، حتى ولا هضر معاه كرغولي قال له الصحراء غادي يجاوبوا بالفيديوهات اللي كنبينوا لوليداتكم وانتوما وشبتهم في الوطن وبينوا لهم بلادهم واللايفات اللي يكونوا في العيون هنا، وكنبينوا لكم الصوت والصورة باش ما يمروش المغالطات علينا هاد الخونة والانفصاليين اللي كيسعاو بالملف الصحراء المغربية.